هاي تمام، قد سعرها؟ اخويا هاي سعرها 20,000 دينار. تمام، هاي ال 20,000. تمام، اعطيني اياها خليها بعلاقة. من اياها؟ تفضل عزيزي. والله ودي. واقف بدون زحمة. الحساب مال الحلاق. اخويا غير اعطيتك انا حسابك. لا ما مطيني. والله اعطيتك انا ابد حسابك. ما مطيني اخويا، ما مطيني جاي لي. عزيزي هسه قبل دقيقة اعطيتك. اخويا ما مطيني. لا خير شكرا. ما مطيني حساب الحلاق. هاي عندك كاميرات، تقدر ترجع الكاميرات وتشوف. حبيبي هاي شوف كلامه صح لو كلامي. حبيبي ترى هاي كاميرات عطلانه، خليها بس هيك منظر. عطلنا الكاميرات؟ ما ادري شو حاجيكم، بس حسبي الله ونعم الوكيل ويصير خير. هاك هاي الحلاق رايح انا. اخويا يا ما مطيني صدق تحكي على وقتك والله. تفضل هاي 10 يا اخويا.